من المعسلات اللي كتكون حاضرة بقوة في الموائد الرمضانية البشنيخة المغربية اللي كتجي هماوية، كتجي رائعة، كتجي هشيشة بزاف. نبداو بالطريقة المقادير في نفس الوقت. عندنا كيلو ديال الدقيق، انا نعطيكم العبار ديال الكيلو. عندنا 250 غرام ديال الزبدة، عندي هنا كاس ديال الزنجلان او اللوز، هنايا عندي مطحون، انا طحنته خضر هكاك. وغادي نزيدو شوية ديال المليحه، واحد المعلقة ديال القرفه، واحد المعلقة ديال الخرقوم، وغادي نزيدو له vanille، معلقه باكية او 8 غرام ديال الخميره الكيماوية، شوية ديال خميره الخبز. صافي، غادي نحركوا هاد العناصر ونخلطوا العناصر مزيان. غادي نزيدو 250 غرام ديال الزبدة، نزيدو جوج معالق ديال الخل او معلقه كبيره. ما تكثروش الخل باش ما يجيكمش شي كيتهرس، لان بشنيخه الطريقة ديالها صعيبة شوية حيت كتجي رقيقه دغيا كتفتت. من بعد غادي نجمعوا.